شكرا شكرا. الناس اللي نجوم، هذه النجوم راهم غادي يحضروا معنا في هذا الحفل من دقيقة الى اخرى. Justement، ريم راهي تستنى فيهم في الدخول d'une minute à l'autre، غادي نستقبلوهم دركا. ريم، راكي معنا على الخط؟ مساء الخير عليك سيد احمد، ومساء الخير عليكم اعزائي المشاهدين. رانا مباشرة من Palais des Festivals في انتظار الفنانين اللي يكونوا ناس ملاح سيتي لهذا الحفل تاع ناس ملاح سيتي Awards. ما كنتم تشوفوا الناس راهم متحمسين بكثير. Alors، اول الوصول هو ل monsieur le consul du Vanuatu، madame Claudine. Bonsoir, bonsoir, bienvenue, monsieur le consul. Bonsoir. Bonsoir, bienvenue. Merci. Non, je suis pas bien parce que الضربة تاع l'éventail مازال نحس بها لدركا. Mais عفست على قلبي parce que je suis nominé في ناس ملاح سيتي. Madame Claudine, un mot. Eh ben, j'espère que Daya ما راهيش هنا, sinon ça va mal finir pour elle, hein, je vous le dis. Non, c'est bon, c'est bon, merci, c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon. كان هذا ال consul تاع فرنسا. راهم تاني انتظار واحد اخر، كما راكم تتابعوا معنا مباشره، رانا زدنا من لحقوا دركا الوصول الثاني. جات l'agent 00 B، تبعني تبعني. مرحبا بك l'agent 00 B. اه ça y est، بديتي تلعبيها، ما راكيش animatrice، راكي en mission. ياه، ما نديش l'Oscar تاع ناس ملاح. زوج حلقات باش درت mission impossible باش نسلك الصابون. خليت ولادي، خليت داري، ما نديش l'Oscar. يا حي نندم. تعرفي كاع نمباركيهم، بجعفر قاسم، بقناوي، بكاع كاع، même l'équipe technique، حتى حمولي يروح فيها كاع الكاتراس. تفضلي تفضلي. كانت هذه agent 00 B في الانتظار، ولحق encore وصول واحد اخر، يا نروحوا نجيبوهم. هيا سيدي احمد، j'espère مازالكم معنا مباشرة من هذه الحفله، والحق مستر سوايلي، la grande star américaine معنا. Hello Mister سوايلي، welcome to the NMC Awards. Oh، كريستينا باركر، واش راكي ديري هنا؟ لا لا، نريم مع سيدي احمد نقدموا حفل تاع الناس ملاح سيتي Award. Yeah، حفيتيني في l'interview في الماريكان. Bon، de toutes les façons راني هنا في بلادي parce que عرضوني في pour avoir les Oscars de ناس ملاح سيتي. Yeah، بركي ما تخافش يا طفله. Thank you، thank you. شفتوا les stars تاع ناس ملاح سيتي كاع طلعوا les marches du Palais des Festivals. اليك الخط alors سيد احمد، à tout de suite. استني استني ريم، استني ريم، استني، ما استني استني استني. مرحبا بك، شكون انت؟ ما عرفتينيش؟ ايوا، انا حقي نوبه، لعبت في ناس ملاح سيتي، انا هو ال prisonnier، حاكمين عليا perpète. جيت على خاطر وجهك، ها جيت ندي l'Oscar نحطها في ال cellule وني قاعد في الحبس، ما خاصني والو، راني كان لي شارب والحمد لله. اه oui صح، انت الضيف الاخير تاعنا، بصح قالوا لنا ما تجيش تقعد في الحبس. لا، جيت نشوفكم ونعاودوا للحبس، انا ما نخرج من الحبس كاع. عطاوك permission؟ Permission واحد ايامات ونعاود نولي. هيا تفضل. صحيتي. كان هذا حقي نوبه، اخر ضيف تاعنا. اليك الخط سيد احمد. سيدي سيدي. واحد. الله يرحمه سيدي. سيدي، كيف سيدي؟